طيب تعيط لصاحبك تقول له باللي راهم قاضوني مع اختك. عيط له، ماشي مشكل، normal عيط له. صح، رحت. امال ياك. وإذا حبيت الغد اضغط على الو السلام عليكم. وهذا لاباس. كي راك هواري خويا؟ هاي. الحمد لله. الحمد لله يا فيصل، فيصل. والله واني باب. قبضني اللي يخدم مع الناس كوافير. اه قلت. هواري خويا، بنقول لك حاجة معليش. هادي الحرده خوك لقاني مع الطفلة اختك يا. ايوا انا الطفلة اختك والله ما على بالي باللي اختك، ومن راني معاها في واحد العام ونص. راك فاهم؟ شافني يا سكيفيت له، ما نكذبش عليك صاحبي، وبقى كي جيت الناصر قلت لها voilà voilà تناشط الناصر، قال لي دير اختها ومنا هيا اسمع لي وصاي هواري، هذا ما بغيت نقول خويا. normal normal. الله يحفظك. لا. هي صح، اسمع لي صح. يا با. يلا normal normal. شا بغيت نقول لك؟ راهم شافوني مع بنت عمك، كياني بنسبقها لك بان ما تزعفش قبل ما يقولوها لك، راك فاهمني؟ شافوني مع بنت عمك. كبر راسه الله يسهل. normal ما فيها والو. normal هادية. ايه انا خفت لا يسبقوها لك تزعف ولا عفساك، فاهمني؟ كبر راسك، انا عرفتك كي دايرة. الله يحفظك حبيبي، ايه الله يحفظك. وانا نخلص. صح الله يحفظك. الله يعافيك. وين تلقيتو هذا؟ ها؟ لقيتو برا. ايه جفيت عليا منه. normal هادي. صح لا. السلام عليكم. كي راك لاباس؟ هيا مسور مسور. والله نصوكي. ملي الحالة؟ باش. هذه هشام راه قبضوني قبيلة شافوني مع اختك، انا قلت نخبرك خير من اللي يخبروك الجماعة. صح. كاش مشكل؟ هيا ربي يحفظك حبيبي. تاج كاع صاحبك تقول له راهم شافوني مع اختك. واه نجم نعيط له normal، هو راه المشكل انا شوف داك نشوفو، انا عندي واحد حبيبي داك نشوفو معاه. الو واه خويا واش راك لاباس؟ راك مليح؟ الحمد لله. ديرك كاين واحد المشكل الحاج خويا. مشكلة سهلة سهلة ماهيش صعبة، سمعتني؟ يعني باغي نقولها لك والله لاني حشمان surtout تاع خويا وصاحبي، فاهمني شنو نقول لك؟ المهم الحاج عندك بنت عمك ولا اختك ولا؟ ولد عمي ولا اختي؟ لا بنت عمك، بنت عمك ولا اختك؟ انا شفت غير خير. لا لا غير خير غير خير. المهم انا راني كنت معاها دروك، راك معايا؟ شوف الحاج خويا، لا لا الحاج تاع خويا، اسمع لي اسمع، انا والله هي حشمانه ولا انا حشمه بنفوتها لك، انا راني نهضر معاك وراني متردد على بالك، صافي ما عندكش علاه تحشم نتايا. لا ماشي normal، كل واحد حر في شخصية، كل واحد حر في حياته. والله غير خويا نعطيك الصحة، الله يحفظك، يخرج الطريق. الله يسترك خويا. المهم.